بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. موقع عبد الرحمن طلبة، أستاذ تاريخ وجغرافيا. حبايبي وأولى إعدادي. الفيديو اللي فات كنا بنتكلم عن الحياة الاجتماعية، طبعا الفيديو ده هنتكلم عن الكتابة والأدب بالنسبة لمصر القديمة. يلا بينا. ربنا سبحانه وتعالى أعطى لمصر مقومات طبيعية أو عوامل طبيعية، العوامل دي ساعدت الإنسان في الآخر إن هو يبتكر، إن هو يبدع في عدة مجالات. إيه هي بقى العوامل الطبيعية؟ ممثلة عندك في الموقع المتميز، زائد المناخ المعتدل، زائد نهر النيل. طب العوامل الطبيعيه دي ساعدت الانسان ان هو يبدع في عده مجالات. ايه هي المجالات ديت؟ اللي هي عباره عن الكتابه، الادب، العلوم، الفنون، زائد العماره. يبقى يجي لك سؤال كده: ما النتائج المترتبه على توفر العوامل الطبيعيه بالنسبه لمصر القديمه؟ تقول ادى ذلك الى ازدهار مجالات الحياه الثقافيه والفكريه، وتقوم ذاكر الخمس مجالات. اولا مجال الكتابه. قال لك ان مصر القديم الكتابات بالنسبه له مرت بعده مراحل. عندك 4 انواع من الكتابات: الكتابه الهيروغليفيه، الكتابه الهيراتيقيه، الديموتيقيه، القبطيه. خلي بالك، هيروغليفيه، هيروغليفيه، قسمها كده: هيروغليفيه ثم هيراتيقيه، هيراتيقيه. طب شيل هيرا ديت وحط ديموتيقيه، ديموتيقيه. شيل بقى قيه ديت وحط قبطيه، قيه قبطيه. يبقى هيروغليفيه، هيراتيقيه، ديموتيقيه، وفي الاخر قبطيه. حلو. اولا بقى يا سيدي الكتابه الهيروغليفيه. الكتابه الهيروغليفيه قال لك كانت بتسمى بالخط الرسمي للدوله. يعني ايه الخط الرسمي للدوله؟ يعني الخط بتاع الفرعون وبتاع الملوك اللي موجودين داخل الدوله. الكتابه دي كانت بتتاثر بالبيئه اللي تحيط بها. لسه قايل لك فوق ان العوامل الطبيعيه ساعدت على ازدهار وابتكار الكتابه. نفس الموضوع هنا، قال لك ان مصر القديم كان متاثر بالبيئه اللي هو عايش فيها. ايه بقى دليلك ان هو اتاثر بالبيئه اللي هو كان عايش فيها؟ ان الكتابه الهيروغليفيه دي كانت عباره عن رموز، صور، زي انسان، نبات، حيوان. خلي بالك، فهو عشان متاثر بالبيئه فالكتابه بتاعته كانت عباره عن حاجات موجوده في البيئه. وقال لك بقى الهيروغليفيه كلمه يونانيه تعني ايه؟ تعني الخط المقدس. طب ليه؟ قال لك لان الكتابه دي كانت بتستخدم في النقش على جدران المعابد والمقابر وكتابه النصوص دينيه. خلي بالك كانت بتنقش على جدران المعابد ايام اللي هو عصر الدوله القديمه، اللي هو بتاع بناة الاهرامات. اما بقى تسجيل النصوص الدينيه ديت اشبه بتسجيل ايات على الجدران بتاعه المعابد. طبعا كانوا بيعملوا الكلام ده عشان تساعد الميت في الحساب. طب الكتابه دي بقى، قال لك الكتابه دي كانت بتكتب من الاعلى الى الاسفل، او من اسفل الى الاعلى، ومن اليمين الى اليسار. كانت الكتابه دي بتكتب من الاعلى الى الاسفل، او من الاسفل الى الاعلى، ومن اليمين الى اليسار، او اليسار الى اليمين. نظرا بقى لصعوبه الكتابه الهيروغليفيه، طبعا تخيل بقى الكتابه الهيروغليفيه، انا عشان مثلا اكتب الف لازم اقعد ارسم الرسمه بتاعت الالف، اكتب ب لازم ارسم الرسمه بتاعت الب، فالموضوع كان صعب على الناس دي. فلذلك تم اختراع كتابه ثانيه اسمها الكتابه الهيراتيقيه. والهيراتيقيه تعني كتابه رجال الدين، وكتابه الهيراتيقيه تعني كتابه رجال الدين. طب ليه سموها برجال الدين؟ قال لك لان الكهنه او رجال الدين كانوا بيكتبوها على ورق البردي. يبقى خلي بالك، كتابه تتكتب على الجدران، كتابه تتكتب على ورق البردي. خلي بالك برضه نفس الموضوع، هم عايزين يسهلوا الموضوع عليهم، فهنا ظهرت بقى الكتابه الثالثه اللي هي الديموتيقيه. والكتابه دي كان بيسموها الخط الشعبي، لان المصريين استخدموها في نواحي الحياه بتاعتهم. يعني واحد مثلا عايز يكتب رساله لحد يبقى بالكتابه الديموتيقيه، واحد مثلا بيبيع ويشتري برضه يكتبه بالكتابه الديموتيقيه. كانت بتكتب في جميع نواحي الحياه. حلو. اخر مرحله عندك هي الكتابه القبطيه. الكتابه دي بقى كتابه التواصل. ايه التواصل ده؟ قال لك طبعا لما اليونان احتلوا مصر اللي هم الاغريق، حطوا الكتابه اليونانيه زائد الكتابه الديموتيقيه، طلعت ميكس بقى، طلعت مزيج جديد اللي هي مين؟ الكتابه القبطيه. يبقى الكتابه اللي كانت تعبر عن التواصل الحضاري ما بين الدول هي الكتابه القبطيه. طب المصري القديم عشان يكتب كان بيستخدم ايه؟ ورق مصنوع من النبات البردي، زائد اقلام، زائد اللي هو الاحبار او المدد. الاحبار بتاعته كانت عباره عن لون اسود ولون احمر. الادب عباره عن افكار ومشاعر الناس. الافكار ومشاعر الناس دي كانت بتعبر عن طريق الشعر او النثر. الادب ده كان بيتكلم في انهي نوع من القضايا؟ يعني كان بيتكلم في ايه؟ قال لك الادب ده بيتكلم في قضايا سياسيه، قضايا دينيه، زائد قضايا اجتماعيه. سياسي، ديني، اجتماعي. خلي بالك. طب عندي كام نوع من الادب؟ عندي 4 انواع من الادب: ادب ديني، ادب قصصي، ادب تهذيبي، وادب مديح. اولا الادب الديني. قال لك الادب الديني اللي كان بيتكلم بعد الحياه بعد الموت. الادب الديني ده كان كام نوع؟ قال لك كان عندك 4 انواع: لصوص الاهرامات، كتاب الموتى، اناشيد اخناتون، والاساطير
الدينيه. اول بقى نوع عندك اللي هو نصوص الاهرامات، اللي هي الكتابات اللي كانت بتكتب على الاهرامات، اللي هي الهيروغليفيه. قال لك الكتابات دي كانت بتساعد الميت في الحساب. خلي بالك الكتابات دي كانت مخصصه شويه للملك، لان الملك اللي كان بيدفن فيه الاهرامات. نيجي بقى لكتاب الموتى. كتاب الموتى ده قال لك برضو كتابات بس كانت بتكتب على ورق من البرد وتتحط مع الميت. ليه؟ عشان تساعده برضو في الحساب. يبقى الكتاب ورق بردي، يبقى كتابه ايه؟ هيراتيقيه. ثالث بقى نوع هي اناشيد اخناتون، عباره عن اناشيد وصلوات بالنسبه للاله اتون. طبعا اتون ده اللي هو الملك اخناتون، خلي بالك اللي هو قرص الشمس. نيجي بقى للاساطير الدينيه. الاساطير الدينيه هي قصص خياليه يعني غير واقعيه. القصص دي تهدف للعبره والعظه، يعني الهدف النهائي من القصه ان احنا نستفيد. خلي بالك طبعا المصري القديم كان بيعتقد اعتقاد طبعا خاطئ ان الارض والسماء اتجوزوا من بعض فخلفوا ولدين وبنتين. الولدين اللي هو اوزوريس وست، والبنتين اللي هم ونفتيس. اوزوريس اتجوز ايزيس وست اتجوز نفتيس. حلو. بعد كده طبعا اوزوريس هو الحاكم، طبعا الناس كانت بتحبه جدا جدا. اما الاخ اللي هو ست ما كانش بيحبه وكان حقود على اخوه. فجه ست عمل حفله وقام جايب تابوت من الذهب وقال ان التابوت اللي هيلائمه، يعني اللي هينام في التابوت والتابوت يطلع على مقاسه اديهوله هديه. طبعا اخوه طبعا اوزوريس ما كانش يعرف، فهو بحسن نيه فقام نايم في التابوت، وست قفل عليه التابوت وقام رميه في النهر. خلي بالك بقى التابوت بتاع الراجل اوزوريس ده اللي هو موجود فيه راح من هنا لهنا للعراق لسوريا، لف الكره الارضيه حرفيا في الوقت ده. طبعا دي سنين، يعني سنين مسننه زي ما بيقولوا. في الوقت ده مين بقى اللي كانت يعني بتدور على زوجها وعماله تدعي للالهه والكلام ده كله؟ اللي هي مين؟ اللي هي ايزيس. في نهايه المطاف الدعوات بتاعتها استجابت فلقت زوجها. فالمهم طلعت زوجها بعد سنين بقى، خلي بالك بقى خيال. بعد ما لقت جوزها فجوزها اللي هو ايزيس راح لاخوه. اخوه شافه اللي هو ازاي حي، فمسكه وقام ضربه وقام مقطعه 42 حته وقام مقسمه على الاقاليم بتاعت مصر. طبعا بقى ايزيس تسكت؟ لا طبعا، راحت اشترت جلو اللي هو اللزق وقامت جابت جوزها وقامت مجمعاه وقامت مخلفه منه اللي هو مين؟ اللي هو حورس. حورس بقى فضل يا باشا مستخبي لغايه لما كبر وراح انتقم من عمه اللي هو ست وبقى هو الحاكم. طبعا قصه خياليه يعني مش حقيقيه. خلي بالك القصه دي الهدف منها ايه؟ الهدف منها اللي انت ما تحقدش على اخوك، ما تحقدش على نجاح اخوك. ان واحد مثلا ناجح ما تبقاش ان انت مثلا غيور منه او. تاني نوع عندي اللي هو الادب القصصي. الادب القصصي بيتكلم عن قصص حقيقيه وقصص برضه خياليه، والهدف برضه هنا القدوه والموعظه الحسنه. يعني باخد برضه قدوه وباخد عبره وباخد موعظه حسنه. زي مين بقى يا باشا؟ طبعا القصص دي كانت بتعكس الواقع السياسي والاجتماعي داخل الدوله. زي عندك اشهر قصتين، قصه سنوحي او سنوهي يعني اختلاف، دي قصه حقيقيه. اما القصه الاخرى اللي هي البحار الغريق، وطبعا دي قصه خرافيه. طبعا سنوحي ده راجل يعني قصه هدفها اللي هو حب الوطن، خلي بالك. اما البحار الغريق قصه كده خياليه ان هو اترمى في حته فطلع له تنين فهو كان عايز يرجع للوطن، برضه حاجه اشبه بيه سنوحي كده. نيجي بقى للادب التهذيبي. الادب التهذيبي ده قال لك الادب اللي خاص بالحكمه والنصيحه، يعني ان انا بقول لك حكمه وبقول لك نصيحه عشان يكون سلوكك كويس. كان الملك بيقوم قايل كلام كويس لابنه عشان بعد كده ابنه يكون حاكم كويس، او الحكيم او المعلم يقول الكلام ده لمين؟ للطلبه بتوعه. زي عندك اشهر حكماء كانوا موجودين في مصر القديمه، واحد اسمه بتاح حتب زائد حكيم تاني اسمه آني. بتاح حتب زائد آني. نيجي بقى لاخر ادب وهو الادب المديح. الادب المديح خاص بالملك القوي، يعني لما يكون الملك قوي ومحافظ على الدوله يجي بقى الناس يمجدوه يقولوا عنه كلام كويس. حلو. اشهر بقى ملك عندك اللي هو الملك سنوسرت الثالث. طب في ملوك تانيين؟ طبعا اي ملك عمل اعمال عظيمه زي احمس زي سنوسرت زي مثلا رمسيس الثاني رمسيس الثالث، حد عمل اعمال عظيمه كان بيمجدوه. اما بقى اللي بيعمل اعمال غير عظيمه ده كان بيذموه كان بيشتموه. زي مين يا باشا؟ زي الملك بيبي الثاني او اخناتون، يعني الملك اللي هو وقع الدوله. وبكده اكون خلصت درسنا، واستنوني في الفيديو القادم ان شاء الله تعالى، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.